انا من حبه بقاسي وده كده هادي هادي وراسي انا من حبه بقاسي وده كده هادي هادي وراسي ما تقولش امين شرطه اسم الله ولا دبلوماسي ما تقولش امين شرطه اسم الله ولا دبلوماسي وايديه ازاي اهو كده كده اهو ودقنه ازاي اهو كده كده اهو وحوته ازاي كده اهو ويقف ويقول انا هو انا هو والجن مش قد مقاسي يا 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 يا